الهجمة ليبية الآن، كرة عند غريبة. سند. ما تشوفش، تشوف الفارق تو ب 16 نقطة، تقول أنا خسارة الفريق الليبي المجهودات اللي عملها، لكن في وقت من الأوقات دخل في ال rythme واللعب وال rythme de jeu نتاع الفريق البحريني، حب il emballe le jeu وهذيك تسرع فيها، وكان ربما استحفظ على الكرة في الهجوم شوية وقت مستوى 10 نقاط و 12 نقطة كان أحسن. الآن قاعد يلعب بنفس النسق اللي رجع به في المقابلة، يحب يكمل به، وهذا ما نجمش طبعا نظرا للزاد البشري بتاع الفريق الليبي ونظرا لصغر سنه. لكل وقت مستقطع قبل 4 دقائق و21 ثانية، والنتيجة تقدم للمنتخب البحريني 64 مقابل 48. المنتخب الليبي شفناه في الفترة الثالثة خاصة كانت نجاعة هجومية الحقيقة، لكن هوني نشوفوا توا التجسيد والتجسيم ما عادش، معناها نشوفوا يقوم صحيح بالعمليات الهجومية، لكن الكرات ما.